السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كيفكم أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وبصحة على طول. فيديو اليوم بدنا نعمل فيه السمك المقلي وسمك مشوي وروبيان. عندي هون 3 حبات من السمك. هدول أنا كنت ناقعتهم بمي وخل وليمون وملح، وغسلتهم كتير منيح وتركتهم حتى يصفوا من المي مشان بس حطهم بالتتبيلة ما يرجعوا ينزلوا مي. طبعا عندي هون السمك المقلي انا مقطعته. عندي هون مشان التتبيلة عندي فليفلة خضرة، وعندي بندورة او طماطم، وعندي واحد من الفلفلة الشطة، وعندي ليمون، وبحتاج كمية منيحة من الثوم. سمك يعني ثوم وكمون وليمون. عندي هون بهارات السمك، وعندي الكمون، وعندي الملح، وعندي البابريكا. هدول هن البهارات يلي راح استخدمهم بتتبيلتي. وعندي زيت الزيتون، واكيد راح احتاج كمان لزيت نباتي. اول شي بدي اعصر الليمون، كمان راح احتاج كمية منيحة من الليمون. السمك كتير بحب الليمون والكمون والثوم. هلأ هون اول شي قطعت الخضرة يلي عندي قطع كبيرة، وعصرت الليمون. هلأ بالمفرمة بدي احط الخضرة كلها افرمها. ما بدي اياها تصير كتير كتير ناعمة، لا يعني انه وسط. هلأ بدي افرم كل الخليط. هلأ راح احط كمان توم. التوم بهي الاكلة كتير طيب. واي نوع بهارات انتو فيكن تحطوها، هاي بترجع لحسب رغبتكن. هلأ راح اضيف معهم الليمون، لانه بدي كل التوابل مع بعضها. وراح احط كمان شوي من الزيت النباتي وشوي من زيت الزيتون. اول شي بطحنن، وبعدين بضيف عليهم البهارات. الملح والليمون طبعا هاي حسب رغبتكن. طبعا هون ضفت تقريبا كمية الخضرة كلها. هلأ بدي احط الملح وبهارات السمك والكمون والبابريكا. هلأ بعد ما ضفت كل البهارات يلي عندي، هلأ بدي اعملن برمة سريعة بالمفرمة بس مشان البهارات تصير مع الخضرة كلها. هلأ جبت هون صينية، حطيت فيها شوي من زيت الزيتون والزيت النباتي مشان السمك ما يلزق بالصينية. بدهنن بهي الطريقة. وهلأ بجيب السمك الخاص بالشوي. السمك فينا نتركه هيك مفتوح ونحط الخلطة بقلبه ونتركه بالفرن، وفينا نحط الخلطة بقلبه ونسكره كمان، بصير بالطريقتين. هلأ بدي احط الخلطة بقلبه. طبعا الخلطة انا زبطتلها ملحة ونكهة البهارات تبعتها مثل ما نحنا بنحبها. هلأ رح احط البهارات هيك بقلبها التتبيلة، وبسكرها بهي الطريقة. رح اعمل كل السمك الخاص بالشوي بنفس الطريقة. هلأ طبعا بعد ما تبلتهم بدي اجيب سكين واعمل هي الثقوب، مشان كمان نحاول ندخل التتبيلة بقلب الثقوب مشان تصير نكهة السمك كلها من التتبيلة.
بهي الطريقة بضمن انه التتبيلة صارت بقلب السمكة كلها. هيك صار السمك المشوي عندي جاهز حتى اني دخله على الفرن. هلا بغطيه اول شي بورق زبدة حتى ما يلزق بالسمك، وبعدين راح اغطيه بورق فويل مشان يحبس الحرارة وما يطول السمك بالفرن. السمك بيستوي بسرعة، ما بياكل وقت طويل، يعني تقريبا السمك المشوي بالفرن على درجة حرارة 200 لمدة ساعة. الفرن شغال من تحت ومن فوق، ولما بدي شيله من الفرن بقيم القصدير او ورق الفويل مشان ياخدوا لون من فوق. هلا هيك انا بعد ما غطيتهم هيك صارت جاهزة عندي حتى ادخلها على الفرن. هلا بدي تبل، اعمل تتبيلة السمك يلي بدي اقليه. راح اخذ شوي من التتبيلة يلي عملناها وراح ازود عليها ليمون، وبما اني زودت ليمون فكمان راح ازود عليهم شوي من البهارات، نفس البهارات يلي حطيناها انا راح ارجع ازود. راح احط الملح وبهارات سمك وشوي من الكمون. هلا في ناس بتعمل او بالمطاعم بشكل عام بيعملوا ما بيحطوا تتبيله للسمك، بيحطوا بس ملح. بس احنا بنحب نكهه البهارات مع السمك، فهذا الشيء اختياري، بس انا عم فرجيكم كيف انا بعمله ببيتي. هلا رح خلطهم منيح وراح اجيب السمك يلي بدي اقليه، والسمك كمان حسب يلي انتو بتحبوه. نفس التتبيلة بتنفع لكل انواع السمك. هلا بحاول ادعكن كتير منيح حتى ياخدوا كل التتبيلة. طبعا السمك مثل الدجاج، اذا تبلناه قبل بيوم اكيد حيعطينا طعم اطيب لتاني يوم، وحيكون اخد نكهة البهارات بشكل احسن. هلأ كمان رح جيب سكين واعمل ثقوب بقلب السمكة وحاول ادخل عليها البهارات والتتبيلة يلي معي. هلأ صارت جاهزة. هلأ بدي تبل الروبيان، نفس البهارات كمان رح احط شوي فوق الروبيان، والروبيان فيكم بس تحطوا له ملح، هاي على حسب الرغبة. رح خلطهم كتير منيح حتى اضمن انه كل الحبات صارت عندي فيها من الخلطة. كمان رح اخذ شوي من التتبيلة يلي ضلت معي واخلطهم مع الروبيان، كمان حياخدوا نكهة كتير طيبة. هلا بدي جهز للقلي. عندي هون طحين، كاستين من الطحين، راح احط عليهم نفس البهارات اللي هي الملح والبابريكا والكمون وبهارات السمك، بس ما راح كتر من البهارات البودرة، يعني رشات خفيفة. هلا بخلط الطحين كتير منيح مشان اتأكد انه البهارات صارت بكل الطحين وما تجمعوا بمكان واحد. هلا بجيب قطعة السمك وبحاول نضيفها من البهارات يلي عليها، بمسحها هيك بشكل بسيط. هلا بدي لكها بالطحين كتير منيح، بس لكيتها بالطحين بضغط عليها ضغطة خفيفة، وبحاول انه كل اجزاء السمكة تكون مغطاية بالطحين. وبس غطيتهم بحطهم بالبراد مدة ربع ساعة بس مشان الطحين يمسك بالسمكة منيح، وعندي القلي ما يهروا منها. هلا هيك صاروا جاهزين للقلي. وهلا عندي هون الروبيان نفس الطحين
راح احط الروبيان، غطي الروبيان بالطحين، وكمان راح اتركن بس خلصهم ربع ساعة بالبراد حتى اضمن نتيجة منيحة. هلا عملت كل الكمية، كمان صاروا جاهزين للقلي. هلا بدنا نعمل الصوص يلي بنعمله حد او جنب السمك. نحنا بنقل له طرطار، فانا عندي هون الليمون، وعندي هون 5 حبات من الثوم هرستن حتى صاروا عندي ناعمين، وعندي هون الطحينة فيكن تكتروها، فيكن تقللوها حسب ما انتو بتحبوا نكهة الطحينة. وطبعا رح احط لها رشة صغيرة من الكمون ورشة صغيرة من الملح. هلا الثوم انا لما هرسته حطيت له ملح، فهلا بس اخلط الليمون منيح بدوقه، ولو حسيت بده اي اضافة انا بضيف ملح. هون انا عندي القوام شوي شو بيقولوا خفيف، فنحن هيك بنحبه. انتو لو بتحبوه تقيل فيكن انه تضيفوا طحينة اكتر. هلا هون انا حطيت الزيت، طبعا لازم يكون عندي الزيت غزير، وبحاول اني ما كتر بالقلاية حتى ما يبرد عندي الزيت. عندي هون تقريبا السمكة بتاخد 10 دقايق حتى تنقلى وتستوي منيح من جوا ومن برا. وهي عندي السمك المشوي، شوفوا هاللون ما احلاه، وشوفوا الصوص يلي نزل منه كتير نكهته طيبة. أصدقائي بتمنى الفيديو يكون عجبكم. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوني من اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس على الكل ليوصلكم كل جديد.